السلام عليكم أصدقائي صديقاتي. اليوم درس جديد، يعني نكملوا على جينيتيك اي 5. هذه وصلنا البارتي الثالثة، وقيلة الثالثة. غنشوفو فيها لي بارتيكولاريتي ديال الدومينو، غنشوفو فيها ميكانيزم ديال الدومينو، وكذلك بعض لي مالادي لي مهمين لي كيطيحو في امتحان. المهم، اللي غنبغي نقولكم ان مثلا في الامتحان ولا في ليكزارسيس، امتحان ضروري الجينيتيك بالاخص، ان استاذ مثلا ولا استاذ عطيني ديفينيسيون، مثلا انت حاجه ديفينيسيون، كتعطيلو الديفينيسيون ولكن كتزيدلو الشيما. يعني الشيما، يعني دائما استعنوا بالشيمات، لان الجينيتيك كامله عامره شيما. مثلا بحال اذا قالك شرح لي شي مثلا مرضي كوريدو انتينكتون، كتشرحوا له بالشيما. احسن تشرحوا له بالشيما حيت الشيما كتوضح اكثر وكتفهم اكثر. مثلا قال لك شنو هو، اعطيكم واحد المثال فيه. شنو هو تريزومي؟ شنو تريزومي؟ واحد مرضي تريزومي هو مرضي يعني كيكون ثلاثة ديال اكسات، ثلاثة اكس. هذا التريزومي ولا مالادي داون، يعني داون فاميليال ولا داون عادي. هاد لي مالادي هذا تعطيلو واحد يعني واحد السطر وصافي ديال الكتابة، كتقولو شنو هذا وكتعبرلو بالشيما، لان الشيما هي اللي كتوضح اكثر من الكتابة. يعني باش كيعطيك النقطة مكمولة، يعني الاستاذ. يعني هدية عدلوها في راسكم يعني باش تتفاداو مشاكل ديال مثلا انا ما فهمتي نحفظ بزاف د الحاجات. لا، حفظها بالشيما. الشيما هي اللي عاد تخليك تفهم. وحفظت الديفينيسيون، ولكن قبل ما تحفظ فهم. المهم اي حاجه قبل ما تحفظها فهمها، حيت ملي كتفهمها كتحفظها ديريكت. المهم نكملو، حنا يعني نكملو هادشي هذا. نبداو. قالك هنايا تشنية نبداو بمونوفاكتوريال مونوجينيك، يعني مالادي مونوجينيك. قالك شنو الديفينيسيون ديالو ساهل، يعني ما تماك والو. قالك الديفينيسيون ديالو هو une maladie transmise selon le mode autosomique dominant. Si le gène en cause de porté par un autosome, ici la présence d'un seul à l'unité suffit pour que la maladie se manifeste. يعني شنو قالك هنايا؟ قالك هاد لي مالادي بورتي باغ اوتوزوم سيغ لو اوتوزوم، يعني كروموزوم عادي ماشي سكسيل. هو واخا يكون عندنا واحد ان سول اليل، عندنا ان سول الحليل مريض، يعني ميتي وقع له واحد ميتاسيون، غيعطينا واحد لي مالادي. هاد عيباننا مالادي لان هو دومينو. هاد لي مالادي هو دومينو. واخا يكون ايتيروزيغوت هو هذا غرونتا بوتيتا. هوموزيغوت هو غرونتا صافي. واحد ان سول اليل ميتي غيظهرلنا لي مالادي عقلو عليها. صافي، الديفينيسيون ساهل ما فيه حتى شي حاجه. ونشوفو بارتيكولاريتي ديال الدومينو، كاركتيرستيك. اول حاجه تشوفو كاركتيرستيك ديال الدومينو، تشوفو كاركتيرستيك ديال الدومينو. المهم نشوفو هاد الشيما هي الاولانيه. الشيما قالك ان هي مثلا الاب مريض والام ماشي مريضه، عطاونا واحد الابناء 50% مراضين 50% ماشي مراضين. دونك شني كنعرفو، شني كنفهمو من هادشي هذا؟ كنفهمو ان هاد لي مالادي دومينو هو كينقل المالادي مالاد 50%، يعني 50%. يعني 50% مراضين 50% ماشي مراضين. اذا بغيتو تاكدو كتعدلو كروازمون بين الاب والام. غنشوفو الكاركتيرستيك ديال هاد دومينو. الكاركتيرستيك ديالو كبرو التصوير احسن. الكاركتيرستيك ديال هاد الدومينو قالك هنايا il y a autant de filles que de garçons atteints parce que
que le gène impliqué que sur autosome qui peut aussi bien trouver chez un garçon que une fille. يعني قال لك هنايا كنجبروا هاد لي مالادي عند لي غارسون وعند لي في فحال يعني نفس بورسونتاج. وقال لك ترانسميسيون دو لا مالادي اوتوزوميك دومينون سافيكتي سون صوت دو جينيراسيون، ما كاينش شي صوت ديال جينيراسيون، يعني ما كاينش واحد التنقيزه ديال جينيراسيون. مثلا في هاد اوتوزوميك دومينو كنجبرو كل جينيراسيون فيها المرض، يعني كاين مريضه مثلا لي مالادي منتشر في كل جينيراسيون، الاولى والثانيه والثالثه والرابعه. و ترانسميسيون ديال لي مالادي كيكون فيرتيكال، يعني عمودي، يعني هيدا عمودي فيرتيكال. عقلوا على فيرتيكال باش فهمتي باش كتعبروا فيه ملي كيقول لك واش هذا اوتوزوميك دومينو، واش هذا اوتوزوم. لا، ملي مثلا كنعطيك واحد الار جينيالوجيك وكتقول لك هاد الترانسميسيون ديال لي مالادي شنو هو، صافي كتقول له هذا مثلا دومينو وكتقول له ترانسميسيون فيرتيكال وكتقول له علاش فيرتيكال. المهم هادشي هذا كامل كنت شرحته في الفيديو الاولاني، عطيت جوج ديال ليكزومبل على هادشي هذا، وعطيت الكاركتيرستيك تكون يعني اللي عاد تفهم كلشي. يعني مثلا ارب جينيالوجيك، عطيت جوج ديال ارب جينيالوجيك وعطيت يعني الكومونتير ديالو اللي عاد تحتاجو كامل الفيديو الاولاني، ساعه نعدلو في الديسكريبشن. وكذلك عاد فكرت ان عملت سوتير بلوت، انا نعدل الديسكريبشن باش تشوفوها. سوتير بلوت تكنيك ديال اناليز ديال لا دي ان، وباقي ان شاء الله نعدل تكنيك اخرين. نكملو. قال لك هنا ان بيرسون مالادي ان ريسك 50% دو ترانسميت، يعني اي واحد مريض ينقلنا المرض 50%. 50% ينقلنا المرض. وغنشوفو دابا ليكزومبل ديال لي مالادي. غنشوفو ليكزومبل ديال لي مالادي، مثلا لي مالادي فحال هاد لي مالادي هادو انتينكتون. مثلا المالادي هيبركوليستيرولين فاميليال. عندك هنايا عاود واحد ليكزومبل ديال لي مالادي دومينو اوتوزوميك اكوندروبلاسي. عندك مالادي دو مارفان، وعندك كوريدو انتينكتون نوروفيبروماتوز اوستيروجيني امبارفي. المهم لي مهمين كيطيحو في جينيتيك في الامتحان، كيطيحو مالادي دو مارفان، كتسقسيك يعني شنو هو مالادي مارفان، واش هو دومينو اوتوزوميك، وتقدر تعطينا ليكزومبل. وكوريدو انتيكتون كيطيح بزاف، وكذلك نوروفيبروماتوز، يعني عقلوا على هادوما. وكذلك الامراض هادوما اللي ما قلتهمشي، هادوما كيكونوا في لي ميدسان اني هادو بزاف كيحتاجوه في الامتحان حتى هما، حيت هما ضروريين باش يفهموا هادشي هذا. المهم دابا غنشوفو البارتيكولاريتي ديال الدومينو. اول حاجه كتشوف بارتيكولاريتي دومينو. اول بارتيكولاريتي هو شنو هو؟ بينيتروس انكومبليت. شنو هو الديفينيسيون ديالو هو صوت دو جينيراسيون كاباسيتي دو اكسبريمي دان جينوتيب 90% كومبليت اي 10% انكومبليت. سيتادير hétérozygote Goronta-Potita ne exprimait pas, mais qui عبرناش لي مالادي، با دو مالادي مي ترانسميت. يعني شنو كيقصد لك ان هنايا؟ كيقصد لك ان في البينيترونس انكومبليت في هاد البارتيكولاريتي ديال الدومينو، يقدر لي مالادي واخا هو دومينو ما يقدرش يبان في واحد الجينيراسيون ولا في واحد لانديفيدي. ملي ما يبانش في ديك لانديفيدي، هو ما يبانش 10% في ديك لانديفيدي، يعني ما يبانش، ولكن هو فيه لي مالادي. دونك هاد لانديفيدي ملي يعطينا واحد شي الابناء يعطيهم لنا مراطين، مثلا يعطينا واحد مريض واحد ماشي مريض. هذا هو
بينيترونس انكومبليت. هو ما يدارش فيه المرض، ولكن هو فيه في الجينيراسيون اخرى عيظهر لنا لي مالادي. هذا هو بينيترونس انكومبليت. لانديفيدي اللي مثلا اللي ما تصابش، ماشي ما تصابش، هو فيه لي مالادي ولكن ما بانش، نو اكسبريمي با لا مالادي مي ترانسميت على لا ديسوندونس. عقلوا عليها مزيان. هو هاد لي مالادي هاد لي بينيترونس هو بو فاريي اون فونكسيون دو لاج. شنو نقصدو بهاد الفونكسيون دو لاج؟ يعني مثلا الاب عندك مريض، عطانا واحد الابن ماشي مريض. هاد الابن هذا تزوج وعطانا تزوج بواحد مثلا واحد البنت يعني ماشي مريضة. من بعد ولدو عطاونا مثلا عطاونا الابناء، عطاونا واحد الابن مريض. دونك هو ماشي مريض ولكن عطاونا واحد الابن مريض. دونك شنو كيعني هذا؟ كيعني ان هنا وقعنا بينيترونس انكومبليت، يعني في واحد الجينيراسيون ما وقعناش تما، يعني ما ظهرناش المرض، ولكن في الجينيراسيون اخرى ظهرنا المرض ياك. وشنو القصد ديال اون فونكسيون دلاج؟ مثلا دابا الاب بان فيه المرض في 70 سنة، توصل 70 سنة عاد بان المرض وبقى شي حاجة ومات. في الجينيراسيون الاخرى سكسيسيف، مثلا الجينيراسيون الاولانيه الجينيراسيون الثانيه الثالثه هاد الابن هذا اللي تصاب فوقاش تصاب غيكون غيتصاب مثلا في 40 سنه. يعني شحال الفرق؟ شتي من 70 ل 40 50 60 70 30 سنه، 30 سنه د الفرق. يعني شنو القصد ديالو؟ ان كل ما كانت جينيراسيون سكسيسيف بزاف كل ما المرض كيظهرنا قريب بزاف، قريب كيظهرنا دغيا. هذا هو القصد ديال. وغنشوفو هادشي هذا من بعد. والاكزومبل ديالو كوري دو انتينكتون، عقلوا عليها كوري دو انتينكتون. نكملو. الاكزومبل الثاني هو مالادي دو ريتينوبلاستوم. هاد ريتينوبلاستوم هو مالادي تيمور امبريونير دو لا ريتين، يعني يعني كيصيب الشبكية ديال العين. المهم عندك هنايا مالادي دو لا كالفيتي. هاد مالادي كالفيتي هو مالادي ديال الصلع، يعني كذا يعني بنادم ما عندوش الشعر، الصلع يعني كيصلع من الفوق. هذا منتشر في الرجال، هو دومينو عند الرجال، يعني دومينو شي لوم اي ريسيسيف شي لو فام. يعني عند لي فام اصلا عمري شتي شي وحده قرعه ما كيناش، يعني ما عندهاش الشعر. يعني هو ريسيسيف، دائما هو ريسيسيف عند لي فام. عند لي لوم هو دومينو. عندك هنايا دابا نشوفو مالادي دو انتينكتون. هاد مالادي دو انتينكتون هو مالادي دومينو اوتوزوميك، طبعا هادي مفرغة من عيني مفهومة. sont de maladies neurodégénératives dont la pénétrance la pénétrance هو في البينيترونس كي particularité ديال البينيترونس incomplète. قال dépend de l'âge de hétérozygote. قال لك سيدي ان هاد لي مالادي هذا هو كيصيب السيرفو، يعني هو كيصيب السيرفو يعني الدماغ، كيصيب السيرفو. هو نكملو دابا نشوفو الميطاسيون ديالو فين كتكون وشني كيوقعنا باش كيعطينا هاد المالادي. قالك الميطاسيون لا ميطاسيون consiste en une expansion anormale d'une répétition de triple CAG qui codé acétamine-glutamine situé sur le chromosome 4, gène HTT est situé sur le corps P. الكورب بي ماشي كو، كورب بي هو الاختصار وكورب كو كيكون طويل، كو و بي باقي غنشوفوه. المهم شنو قالك هنا؟ قالك هاد ليميطاسيون كتوقعنا في واحد لي جين.
هاد الجين هذا اللي اسمه جين اش تي تي هو محمول على السيفغي 4 بالضبط في واحد النيكليوتيد باش كيوقع لنا واحد تماك واحد الميتاسيون. هاد الميتاسيون هادي شني كترجعنا كتعطي كتخلي لنا يوقع الريبيتيسيون ديال سي اش جي بزاف ديال المرات، يعني ريبيتيسيون ديال 3 نيكليوتيد بزاف ديال المرات. ملي كيوقع لنا ريبيتيسيون ديال هاد 3 ديال النيكليوتيد، هاد النيكليوتيد هذا يعني كيعطينا ار ان، بعد كيعطينا اسيد اميني. هاد الاسيد اميني كيتلصقوا ببعضهم كيعطيونا بروتين. من بعد قالك ملي كيوقع هاد ريبيتيسيون بزاف صافي كيوقع له المهم تراديكسيون، كيوقع له ترانسكريبسيون تراديكسيون كيعطينا البروتين. هاد البروتين هذا كيكون توكسيك للسيرفو، توكسيك للسيرفو. دابا غنشوفو عاود. هذا هو جين اش تي تي، هذا هو جين اش تي تي 5 بريم 3 بريم. في اكستريميتي ديال 5 بريم تما كيوقع لنا ديك الريبيتيسيون ديال 3 النيكليوتيدات. اوكي، كيفاش غنشرحو هذا؟ قالك الاكستريميتي 5 بريم دو لا اش تي تي دو سيكونس سي اش جي ان ريبيتيسيون، يعني ريبيتيسيون بزاف. قالك الا كانت هاد الريبيتيسيون صغيره ب 35 مره كيكون عندنا ما كيكونش عندنا لي مالادي، ما كيباناش لي مالادي مره، ما كيظهرش الاعراض ما كيبانوش با اسوسي. ولكن ملي كيفوت 35 36 والزياده 125 200 250 كي صافي كيرجعنا ديك، يعني كيفوت العتبه، يعني السيل العتبه ديال الباثولوجي اي انورمال ميتي. صافي كيوقع لنا هاد الميتاسيون هذا، هاد الميتاسيون كيعطينا واحد البروتين. هاد البروتين هو يعني توكسيك للسيرفو، لان اسيد غليتامين توكسيك للسيرفو، دونك غيوقع لنا هاد لي مالادي. صافي ملي كيوصل واحد الريبيتيسيون بزاف فهمتي ديك الانسان كيموت، يعني مكيبقاش عايش. عقلوا على هاد الشيمة هادية شكون رسموها. واحد الشيمة اخرى نشوفوها دابا الشرحة ديالها كيفاش كتوقع. هاد الشرحة ديالها شني كيوقع هنايا. نرسموها من الاحسن نرسموها مع بعضنا، نرسموها مع بعضنا نشوفوها بلاتي. قلنا هذه هي الشيمة ديال كيفاش كيوقع لنا الريبيتيسيون ديال 3 ديال النيكليوتيدات اللي من بعد كيوقع لنا واحد تراديكسيون كيعطينا اسيد اميني اللي اسمه اسيد غليتاميك. هو مهم 3 ديال النيكليوتيدات، مهم هادشي كامل كيعطيونا واحد البروتين توكسيك كيوقع له تراديكسيون بروتين توكسيك للسيرفو. دابا هاد الشيمة هادية هي اللي كتوضح لنا يعني كيفاش كيوقع له الريبيتيسيون، كيفاش كيوقع المشكل. المهم غنرسموها مع بعضنا من الاحسن. قلنا هذه هي سي اش جي سي اش جي سي اش جي، هذا هو بغا كومبليمونتير ديالو. هنا وقع لنا سيباراسيون، وقع له سيباراسيون هنايا. صافي هذا عيجي لهنا وهذا عيجي لهنا. حنا عندنا الغرض بهذا الازرق، هذا اللي بزرق ها هو نعملوه هنايا. و 3 بريم هنايا 5 بريم. المهم حنا نقولو هنايا سي جي، يعني جي تي سي. عاود هنايا جي هنايا تي سي جي تي سي جي تي سي جي تي سي. صافي هادشي اللي كاين.
وهنايا هذا ما عندناش الغرض فيه، هنايا بلا ما نعدلوه نتوما، ولكن نعدلوه. هنايا يوقع له الريبيتيسيون، يوقع له الريبليكاسيون، هنايا يوقع له الريبليكاسيون. نكتبوها هنايا بلاتي نكتبوها ريبليكاسيون، هنايا ريبليكاسيون ريبليكاسيون هي لا ريبليكاسيون. صافي، شنو يوقع لنا هنايا؟ صافي ديال عطينا سي اش جي. قلنا هنايا وقعنا الريبليكاسيون. ملي وقعنا الريبليكاسيون شنو يوقع؟ هاد اللي بغا ما يمشيش نيشان، يعدل واحد البوكل. كيقولولو البوكل هو ايبانجل دو شوفو اشوفو، كيمشي هايدا. صافي يعني كيوقعنا هنايا الريبيتيسيون ديال 3 نيكليوتيدات اللي اسمهم سي ا جي، وهنا عاود كذلك سي ا جي، وتاني سي ا جي. المهم انا ما كتبهمش سي ا جي. هذا اسمه كامل هو ايبانجل. اشوفو هاتي نعدلوها هنايا، كتبوها هنايا. هو اما كنقولولو بوكل يعني بوكل، ولا او يبقى شوفوا اي بينجل اشوف ا شو. هذا هو الاسم ديالو يبانجل اشوفو. مهم ملي كيوقع لنا هذا اللي بغا، هذا اللي فيه سي ا جي شنو كيوقع له؟ كيوقع له ترانسكريبسيون، من بعد كيوقع له تراديكسيون. كيعطينا واحد البروتين توكسيك للسيرفو. عقلوا عليا، شيما هذه توضيحيه، هذه خصكم تحفظوها تفهموها. صافي. المهم في لولي سيباراسيون، تاني ريبليكاسيون، من بعد كيوقعنا ترانسكريبسيون، من بعد كيوقعنا تراديكسيون باش كيعطينا واحد البروتين توكسيك. المهم سي ا جي هو واحد ملي كيوقعلو تراديكسيون كيعطينا واحد اسيد غليتاميك، يعني 3 نيكليوتيدات كيعطينا واحد اسيد غليتاميك. صافي. دابا نشوفو شي حاجه اخرى، ننتقلو particularité ديال expressivity variable. شنو هي expressivity variable؟ هي dans une même famille، يعني dans une même famille il y a une même mutation mais de symptômes cliniques différents. يعني في وسط لا فاميل عندنا ان سول ميتاسيون. مثلا واحد الجين هو اللي وقع له تما ميتاسيون، ولكن يعني شو انا نعاودها. دون ان مين فامي يعني في وسط واحد العائله، ياك وقعتنا واحد الميتاسيون في واحد الجين، ياك، ولكن سامبتوم كلينيك، يعني سامبتوم كلينيك ديفيرون. مثلا واحد عنده مالفورماسيون سكوليتيك، يعني لي سكوليت عنده ماشي معوضين، لي سكوليت يعني الهيكل ديالو العظمي ماشي معوض، يعني كنقولولو معوق. واحد عنده طاش كيطاني كافي الي، واحد عنده نوروفيبروم، واحد عنده نوديل دوليش. كل واحد شنو عنده؟ واحد غليون دولا نورو اوبتيك، يعني واحد عنده واحد في نورو اوبتيك عنده في المشكل. واحد عنده مالفورماسيون سكوليتيك، يعني سامبتوم كلينيك ديفيرون. صافي. ولكن هي واحد الميتاسيون واحد، كاينه اي واحد الميتاسيون في واحد الجين، ولكن السامبتوم ديالها
ديفيرونت. صافي. ليكزومبل ديال لي مالادي اللي قلتلكم هو نوروفيبروماتوز. هاد النوروفيبروماتوز عندو سامبتوم كلينيك ديفيرونت. اكزومبل ديال مالادي نوروفيبروماتوز عقلوا عليها، لان تقدر مثلا نعطيكم مالفورماسيون سكوليتيك ولا موديل ولا طاش كيتانيكا في دو الي ولا نوروفيبروم. غتقولك هذا لمن كينتمي، واش كينتمي اكسبريسيفيتي فاريابل؟ طبعا كينتمي اكسبريسيفيتي فاريابل، يعني عقلوا على هاد المعلومات وعقلوا على الديفينيسيون. هو dans une même famille il y a une mutation يعني une même mutation mais de symptômes cliniques différents. صافي هادي ساهلة متماكش شي حاجة. عندك هنايا شني عندك اكزومبل تاع عندنا اكزومبل ديال ساندروم دو مارفان، يعني هذا بون اكزومبل. ساندروم دو مارفان قالك نسيت مالادي يعني هاد المالادي هذا توش لو تيسي كونجونكتيف. غنشوفو دابا نشوفو هذا ميتاسيون دو ميتاسيون غوسونتر نكبرو ميتاسيون غيسونتر ولا كنقولولا نيو ميتاسيون ولا ميتاسيون دو نوفو، شني ما بغيتي تسميها، اما ميتاسيون غيسونتر ولا نيو ميتاسيون ولا ميتاسيون دو نوفو. يعني ميتاسيون كتجينا فين؟ كتجينا ملي كيوقعنا واحد شنو اسمو برودكسيون ديال لي غاميت. التعريف ديالو لاباريسيون دو اليل ميتي دون ان غاميت بارونتو. il s'agit une mutation de nouveau ولا نيو mutation. يعني فوسط اللي قالك هنايا فوسط ملي كيوقعنا البرودكسيون ديال لي غاميت، سواء لي غاميت مال ولا غاميت فوميل، يعني لي غاميت عند الام ولا لي غاميت عند الاب. ملي كيوقعنا تماك واحد برودكسيون ديالهم، تما كيوقعنا واحد الميتاسيون، اما كتكون عندنا مشكل عند الام ولا عند الاب، سواء الاب ولا الام تما كيوقعنا المشكل. ملي كيوقع المشكل هما ما كيظهرش فيهم المرض، يعني المرض ما كيكسبريمي با عند الاب ولا عند الام، ولكن ملي كيولدوا لنا داك الابن كيوقع له كيظهر لنا هاد المرض. مثلا هاد المرض دو مارفان ولا لا كوندروبلاسي. مارفان يعني عقلوا على مارفان وصافي، يعني لاباريسيون ديال لي مالادي فين كيوقعنا المشكل في لي غاميت بارونتو. تما كيوقع واحد الميتاسيون باش كيعطيونا هاد لي مالادي. يعني عقلوا على بارتيكولاريتي، نيو ميتاسيون ولا ميتاسيون دو نوفو ولا ميتاسيون ريسونتر. صافي. ليكزومبل هو مالادي دو مارفان. عندك هنايا رابع بارتيكولاريتي هي موزايك جيرمينال. شنو موزايك جيرمينال؟ هي دوبل بوبيلاسيون دو لا سيلول غاميتيك. مثلا عندك واحد البوبيلاسيون ديال الناس، واحد العائلة مريضة واحد العائلة ماشي مريضة. هاد العائلات هادوما غيجيو يعني غيتزوجوا مثلا الابن بواحد البنت اخرى بالبوبيلاسيون اخرى. شنو غيوقعنا؟ قالك لا سيلول، قالك هنا دوبل بوبيلاسيون دو سيلول جيرمينال. قالك هنا ان سوفاج، عندنا واحدة سوفاج يعني ماشي مريضة، وواحدة لوطخ بورتو، واحدة حاملة للمرض. قالك لا بارون يعني لي بارون porteur d'une mutation germinale peut transmettre à la descendance. يعني هما يقدرونا يترانسميت، يعني ينقلولنا هاد الميتاسيون من ديك الديسوندونس لي مالجا. هذا هو التعريف، يعني تعريف سهل. double population de la cellule germinale une
sauvage يعني وحدة sauvage et l'autre porteuse. La parent porteuse d'une mutation germinale peut transmettre la maladie à sa descendance. سهل يعني متمك والو. L'exemple هو neurofibromatosis. L'exemple ديال لي مالادي عقلوا عليها. قالك هنايا عندنا cinquième شنو اسمو particularité عندنا anticipation. شنو anticipation هو لاج. كنا هضرنا على كوريا انتينكتون هنايا كينطبق عليه. عندنا لاج d'apparition de la maladie et de plus en plus précoce à cause de la génération successive. يعني كل ما كانت عندنا واحد جينيراسيون بزاف يعني مرابعة كل ما كان لي مالادي ظهرنا قبل. يعني مثلا واحد المالادي كان كيظهرنا حتى 70 سنة من بعد واحد الجينيراسيون سكسيسيف يرجعنا يظهرنا في 40 سنة مرة من بعد يظهرنا في 30 سنة. يعني هذا هو المقصود ديال انتيسيباسيون. اكزومبل ديال انتينكتون ولا ستينر. غنشوفو دابا 6 قلنا اخر حاجة هي بليوتروبي هي هذه. نشوفوها دابا. بليوتروبي قالك هنايا un gène affecte plusieurs caractères. يعني un seul gène affecte plusieurs caractères. exemple ديال syndrome de Marfan. هذا définition صافي. يعني عقل définition صغيور وعقلوا على l'exemple syndrome de Marfan ما تماك والو. يعني ساهل. يعني مثلا plusieurs gènes plusieurs mutations يعني dans plusieurs organes. يعني كتوشي لنا plusieurs organes. مثلا هاد syndrome de Marfan هو هذا. مارفان يعني كيتوشي لنا لي زيو كيتوشي لنا لو بومون يعني الرئة كيتوشي لنا لو كور اي لو فيسو وكذلك كيتوشي تا يعني سكوليت يعني الهيكل العظمي. هادشي اللي كاين هذا هو. يعني عندنا 6 ديال بارتيكولاريتي ديال دومينو اوتوزوميك. غنشوفو دابا الميكانيزم. هذا هو الميكانيزم ديال دو لا دومينو. شنو الميكانيزم ديال الدومينو؟ عندنا 3 ديال الميكانيزم. عندنا ميتاسيون بيرت دو فونكسيون وعندنا ميتاسيون غاني دو فونكسيون وعندنا ميتاسيون دومينو نيجاتيف. غنشوفوهم دابا الشرح ديالو. قالك هنايا ميتاسيون. دابا نبداو ميتاسيون الاولانيه. ميتاسيون بيرت دو فونكسيون يعني كتفقد واحد الفونكسيون ديالها. شنو قالك هنايا ان سول الي نورمال fonctionne mais le quantité de protéines fournies est insuffisant. قالك هنايا هاد الميتاسيون بير دو فونكسيون هي واحد لالي نورمال ولكن هو وقع له واحد الميتاسيون اللي خلى ان البروتين ملي يعطينا البروتين ماشي كافي باش يعدل المهمة ديالو. يعني بروتين غير كافي. ليكزومبل ديالو يعني هو بير دو فونكسيون يعني بحال لي بروتين ماشي يعني غير كافي انسيفيزون. ليكزومبل هو بير كوليسترولين فاميليال. اما الميتاسيون يعني الميكانيزم الثانيه ميتاسيون غاني دو فونكسيون. شنو زعما لو بروتين ici de l'alimenti fonctionner différemment de la protéine normale. La fonction de la protéine multi peut être amplifiée des régies toxiques. يعني شنو كيقالك؟ قالك ان هذا البروتين هذا علي بروتين شنو وقعلو واحد الميتاسيون. هاد لاليل واحد لاليل وقعلو الميتاسيون تماك. ملي وقعلو الميتاسيون تشونجا البروتين تشونجا يعني ديك السيل يعني لا دي ان كامل تشونجا باش
ملي كيوقع لنا ترانسكريبسيون كيوقع لنا تراديكسيون يعني اسيد اميني كلشي تشونجا باش عطانا واحد البروتين ديفيرونت. ملي عطانا واحد البروتين ديفيرونت على بروتين نورمال صافي وقع له واحد توكسيك، وقع له واحد الامبليفيكاسيون، يعني عطانا واحد البروتين توكسيك لواحد الحاجه، لواحد مبقاش عندنا يعني بروتين نورمال. ليكزومبل ديالو بحال كوريدو انتيكتون. يعني كوريدو انتيكتون كنا شرحناه، يعني رجعوا شوفوه، شرحنا في هذا الفيديو هذا نيت، تشوفوا كيفاش كيوقع. يعني وقع له واحد الريبليك يعني ريبيتيسيون ديال نيكليوتيد بزاف، دونك البروتين كامل تشونجا. ملي تشونجا صافي عطانا واحد البروتين، صافي بروتين توكسيك. هذا مثال ديال كوريدو انتيكتون. عندك هنايا شنو اسمه الثالثة، الميكانيزم الثالثة هو ميتاسيون دومينو نيجاتيف. شنو زعما قالك لو بروتين ميتي انترفير افيك لو بروتين دو لا بروتين نورمال، يعني البروتين اللي فيه ميتاسيون والبروتين اللي نورمال يعني وقع لهم واحد التداخل مع بعضهم وصافي مبقاش يعني ما يعدلوناش واحد الفونكسيون نورمال، يعطيونا الفونكسيون ديفيرونت يعني ديفيرونت انورمال. دونك غيوقعنا واحد المشكل. هاد المشكل يعطينا واحد لي مالادي. يعني سمعوا معايا، جوج البروتين، واحد نورمال واحد انورمال، يعني واحد وقع له فيه ميتاسيون واحد ما وقعش ميتاسيون، وقع لهم واحد التداخل بيناتهم وعطاونا واحد الفونكسيون انورمال ديال في الخلية ولا في شي حاجة، باش عطانا واحد المشكل. هاد المشكل هو واحد لي مالادي لي ليكزومبل عطيتو اوستيروجينيس امبارفي. صافي هادشي اللي كاين. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا وتبعوا الفيديو ايطاب باغ ايطاب باش تفهموا مزيان وسمعوا شني كنقول وصافي. ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله في واحد البارتي الرابعة ان شاء الله. صافي تهلاو فراسكم.